السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس إليستراتور، وفي خلال هذا الدرس غادي نديروا لا كرياسيون ديال اون افيش. دونك لو موديل هو هذا اللي تنشوفوا قدامنا. غادي نمشيو نتأكدوا من لا طاي ديال هاد لافيش ديالنا. غادي نمشيو لو منو فيشي فورما دو دوكيمون، وهنا اون فا كليكي سور موديفي لي بلان دو travail وتعطينا لا طاي ديالها اللي هي فورما A3. لا لارجور ديالها 29.7 على 42 سنتيمتر. وبالنسبة لو فون بيردو ديالها توجور فيشي فورما دوكيمون، ها هو 0.3 سنتيمتر. اوكي. اي بور ساسيوري من لي مود كولوريمتريك غادي نمشيو نكليكيو على فيشي mode colorimétrique en CMGN, c'est bon. Et بالنسبة la résolution نمشيو للمنيو effet paramètres des effets de pixelisation ونشوفوا بأن c'est 300 pixels par pouce. Donc حنا غادي نقوموا بلا création d'un nouveau document, fichier nouveau document، ونحطوا هاد المعلومات كاملة اللي شفنا دابا. donc premièrement نسميوها هنايا affiche. Donc affiche École des Arts. D'accord. Ok. بالنسبة للفورما ديالها غيكون ان سول بلان دو ترافاي، وهنايا تكون فورما A3. فورما A3 فورما بورتري. هنايا on va cliquer على هذا البوطون هذا avec le fond perdu 0,3 cm ou le mode colorimétrique toujours CMGN. C'est un document dessiné l'impression en CMGN et la résolution 300 pixels par pouce. Voilà. Donc premièrement على حسب لو موديل ديالنا نديرو هاد لو فون اون بلو سيل. غادي نمشيو ناخدو ان ريكتونغل ونطراسي لو ريكتونغل ديالي من لو فون بيردو حتى لو فون بيردو هكذا كوم سا. ونمشيو لا باليت نيونسيي. دونك كنديرو غينيسياليزي لي زانديسبونسابل باش يفتح لي كاع لي باليت. فوالا. دونك فوالا غنديرو لا كولور هادي اللي نديرو في لو فون، سي بور سويفغ لو موديل اللي عندنا. ومن بعد عندنا هادوك لي فورم اللي جايين هنايا على شكل هكذا بحال دي ريون دو سوليي اللي خارجين هكذا. اون فا لي بريباري كومون. غادي نمشيو لهنايا اون فا بروندر فورما بوليغون هذا. On va tracer un triangle. Premièrement, en traçant le polygone avec la flèche directionnée vers le bas, je réduis le nombre de côtes. Ou la flèche, ou je clique sur Shift pour avoir le triangle. نحاول هنايا غادي نقص la valeur ديال l'épaisseur ديالو وندير له la rotation. Mais avant, بغيت localiser le centre ديال هاد لافيش ديالي بهاد لي بوين d'ancrage ديال le rectangle bleu. Alors je vais afficher la règle pour glisser les repères. Donc le raccourci pour afficher la règle c'est CTRL R. On a glissé le premier repère comme ça. On va sélectionner le rectangle ديالي et pour localiser le centre. Voilà. D'abord je vais fixer le rectangle avec le raccourci CTRL 2. بالنسبة لي repères ديالي نشوف واش هما est-ce qu'ils sont fixes. Non, je vais les sélectionner comme ça, bouton droit, verrouiller les repères. D'accord. D'abord ما يتديبلاصاوش غيبقاو في بلايصتهم فيكس. غنجيب هاد لا فورم ديالي وندير ليها ان بوتي ديغرادي entre le blanc et le bleu ciel. Donc غناخد هاد لو بلو ciel. Je vais faire double clic على هاد ليكون اللي عندي هنايا وناخد هاد لو بلو ciel بحال هكذا. ومن بعد ناخد l'outil dégradé pour changer le sens. outil dégradé ديال ديغرادي ديالنا بحال هاد الشكل هكا.
فوالا. من بعد غادي نحاولو نديرو لا روتاسيون ديال هاد لا فورم ديالي على لافيش ديالي كاملة. دونك غنمشي ناخد انا نتأكد بأن هذا إلي بيان أو سونتر. فوالا. ونمشي ناخد لوتي روتاسيون هذا. outil rotation. On change le pivot, on le pivot ديالو هنا في le centre. On change le pivot ديالو في هذا l'endroit. On نخرج لهنايا وندير alt. On déplacer la forme ديالي. ومن بعد ندير CTRL D pour répéter l'action. Voilà, là لاحظتيو هنايا عطاتني l'option ديال la rotation, mais ما عطاتنيش هاد la partie bien réglée comme les autres. Donc, on va essayer de la faire d'une manière automatique et avec les mesures d'un degré de rotation. On va sélectionner on va le menu Effet, Distorsion et Transformation, Transformation. On va la boîte de dialogue. On va dire Aperçu. Et je vais changer le pivot qui est le centre, les Wahnaya. Faites le point, le point là. D'accord? On va dire une seule copie. On بعد غنجي لهنايا ونزيد في لونغل نديرو 8 باغ اكزومبل ونمشي نزيد في لو نومبر دو كوبي. لاحظتيو هنايا نحاول ندير لا روتاسيون افيك واحد لونغل افيك لي ميزور ديال لو دوغري ديال لونغل ديالي ونزيد في لو نومبر دو كوبي هنايا كوم سا. Donc, d'abord, ça s'atteint les mesures exactes. Si par exemple, on nous demande d'augmenter l'angle, par exemple, j'augmente l'angle ou bien je diminue l'angle. Voilà. Tu atteins un espacement entre les formes ou laquelle c'est le nombre ديالهم. Voilà, نقص voilà. عاد نعاود نزيد حتى نطيح في le modèle exact ديالي بحال الشكل هكذا. Et je valide. D'accord. Alors d'abord هنايا تلاحظوا بان la seule forme اللي تتحكم في هاد لي فورم كاملين سي هادي اللي عندي هنايا. Donc quand je réduis la taille ديالها les autres la même chose تما ils se réduisent في la taille ديالهم ولا زدت تما تيتزادوا. Alors هنايا je peux pas sélectionner هادو, ce sont des formes artificielles اللي هي réelles هي هادي اللي هنايا. Alors pour rendre les autres réels غادي نمشي لهنايا ندير objet décomposer l'aspect. Voilà, on va y on clique avec le bouton droit, dissocier. D'abord, il y a libérer chaque modèle. Alors, CTRL Z, redombrissation, بحال هكذا. وعلاش درنا هاد المسألة هادي باش نحاول نسوبريمي لا موتي ديالهم من التحت هكذا. بوطون سوبريمي. وعندي على حسب لو موديل ديالي خصني نحيدهم من لي بور qui dépassent le fond perdu. Alors, qu'est-ce que je vais utiliser هنايا؟ غنمشي ناخد l'outil gomme. Pour avoir une gomme géante, on dit Alt. Et je clique et je glisse. حتى نوصل حدا le fond perdu. ولاحظتوا معايا il supprime هذوك les éléments اللي خارجين على le modèle ديالي. Alt et je glisse. Voilà. حسن ما ندير le masque décrétage. كاين اللي تيستعملوا le masque décrétage. Je préfère les effacer comme ça. Voilà, on a le modèle ديالي واجد بحال الشكل هكا. Deuxièmement, غادي نمشيو نديرو واحد لو ريكتونغل باش ندير فوق منو هاد الكور دو سواغ افيك لو روفلي ديالو. نجي لهنا ناخد ان ريكتونغل. نطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا حتى لو فون بيردو. وندير فيه واحد لو بلو. فوالا. وهنايا نخليو هاد البلو كلير بحال لو موديل ديالنا اللي عندي هنايا. نحاول نزيد في لابارتي ديال لو بلو فونسي هكذا نزيد فيها شويه. فوالا. اوكي سي بون. دونك سي جو سوي ساتيسفي من لو ديغرادي ديالي غادي نجي لهنا ونفيكسي كلشي بكونترول 2. غنمشيو ناخدو هذيك كوريسوار نكتبوها رابيدمون. غناخد لوتي تكست. Je clique,
ونعطي لا طاي هنايا شويه كبيره 72 ونكتبو كور دي سوار. داكوغ ونحاول augmenter la taille ديال لو تكست ديالي اون كليكون سور شيفت كوم سا، ونحاول نعزل واحد لا بوليس اللي هي تتبان شويه غرا في ليبيسور ديالها، هادي اللي هي كوبر بلاك. فوالا ونخلي لو موديل ديالي بحال هكذا. وانا بغيت هاد لا بوليس ديال كوريسواغ يعني غادي نمشي نقص من لا طاي ديال هاد دو ونخلي سواغ كورسواغ هما الكبيرين. غادي نسيليكسيوني هادي ونديرها باغ اكزومبل في 200 150 بحال هكذا. الوغ هنايا بالنسبه لو ديغرادي اللي داير انايا لي ديغرادي دو كولور راهم موجودين عندي في واحد لا بيبليوتيك ديال إليستراتور. غادي نمشي لهنايا نخلي هادي سيليكسيوني، جو في لا ميتر اون فالور كوم سا، زدتها شويه في لا طاي. غنمشيو للفونيتر ونهبطو للبيبليوتيك ستيل غرافيك، وهنايا غنمشيو افي دو تكست. فوالا ونكليكي على هاد لو ديكور اللي هو دوري. هادو سو سون دي زيليمون اللي هما بريباري بار إليستراتور، تنعتبروها لا بيبليوتيك ديال إليستراتور. نمشيو فونيتر ستيل غرافيك، داكوغ لي ستيل غرافيك. نجي لهنا لاحظوا معايا نعاود نكليكي في هاد الموديل يعطيني هاد لو بوتي ديزاين. اوكي او بيان حنا نخليو الموديل ديالنا بحال هذا ونفيرميو هاد لو موديل ديال لي ستيل غرافيك. وهنايا جو في فير يعني كوم اون سورت دو ميروار ديال كوريسواغ. غناخد اوتي ميروار ونحط هنايا لو بيفو هنايا في لو سونتر اون با، اوتي ميروار وندير لو هاد لو بيفو نشونجي هو عطاني هنايا نديرو في لو سونتر وندير الت ونغليسي وندير شيفت. فوالا ونديبلاسيها جوست ا كوتي. الوغ باش ندير لو روفلي ديالها خصني افاسي منها واحد لا ماتير غادي نديروها بلو ماسك دوباسيتي. برومييرمون جو كليك على l'extérieur عندي هنايا نديرو لي كولور بار ديفو ونمشي ناخد لوتي ديغرادي ناخدو ان ريكتونغل ونطراسي ان ريكتونغل بور ماسكي هاد لو تكست اللي كاين اون با avec le dégradé noir et blanc هذا ونحيد ليه لو كونتور با دو كونتور. داكوغ ونسيليكسيوني لي دو يعني لو ريكتونغل بلوس هذاك لو تكست اللي كاين تحت منه وغنمشيو لا باليت ترونسبارونس. ونلاحظوا معايا بالنسبه لا فينيت هنا كاينه جوست ديال لو بلان دو ترافاي وهنا غنمشي لو منو ديالو وندير كريي ان ماسك دوباسيتي. داكوغ وهنايا بور فير لو ريغلاج ديال ديغرادي بور افاسي لا موتيي و ليسي لا موتيي. دونك كوم اون سورت دو ميروار غنمشي نكليكي على هادي لا دوزيام فينيت ديال ديغرادي ديالي وناخد لوتي ديغرادي وندير ان كليك غليسي كوم سا اي شيفت. لاحظتو معايا فوالا نحاول اجيستيه وانا نكليك على شيفت نعاود نهبط هادي شويه كوم سا باش تعطيني شويه لو موديل ديالي مزيان. سي بون الوغ حنا درنا ولكن اون فوا جو تيرمين هاد لو ديغرادي ولا لو ماسك دوباسيتي ديالي خصني ضروري ومؤكد نعاود نرجع هاد ليسباس دو طرافاي ديالي اللي هو هذا. داكوغ دونك اون فوا جي تيرميني غادي نجي لهنا نفيكسي هادو كونترول 2. الوغ دابا بقى ليا ندير هادوك لي ديغرادي دو فورم هادو اللي عندي هنايا هاد لو ديكور اللي عندي دايز هنا. غنمشي ناخد هنايا لا بلوم وندير ان بروميير كليك هنايا ونجي حتى لا بارتي ديال لو سونتر وندير كليكي غليسي كوم سا ونعاود وندير لي كولور بار ديفو نحيد لو فون ونعاود نطلع هكذا بحال هالشكل هكذا. اوكي دونك هذا غادي نمشي نكولورييه بواحد لا كولور اورانج بحال هكذا ونعاود ندوبليكيه هو نيت بالت ونغليسيه فيغ لو با كوم سا
فوالا. ونحاول نقرب لي بوان دونكراج، ناخد لي بوان دونكراج ديالهم بحال هكذا. نجي نزوم على هاد لابارتي. دونك لا فليش بلونش ديال هادي غنديبلاسيها فيغ لوتر بوان. داكور. ونمشي لوتر موديل l'autre côté, on sélectionne هاد لو بوان ونهبطو كوم سا تيقرب. ونعاود نسيليكسيونيهم بجوج افيك لا فليش نوار. وهاد لو دوزيام موديل الاولاني غنعطيه قلنا لا كولوراسيون اورانج، ولو دوزيام نعطيه لا كولوراسيون جون كلير بحال هكا. ونسيليكسيونيهم بجوج وناخد لوتي ديغرادي دو فورم ونجي لهنايا جو كليك على هاد لو بروميي ونكليك على لو دوزيام. وهنايا تيعطيني ان ليساج دو كولور اونتر لي فورم ديالي. اوكي. وهذه باش نعطيها لو ميم افي اللي كاين في هذه سي لو فلو غوسيان. غنسيليكسيوني لو موديل ديالي غنمشيو نديرو افي اتينياسيون فلو غوسيان. فوالا. دونك لاحظتوا معايا هنايا لو غيون شويه كبير، غادي نحاول نقسم لو غيون وندير ابيرسو ونحاول نزيد لو غيون selon le besoin وانا تنشوف حتى نوصل ليفي سويتي. عاد نكمل. دونك 12 فوالا نخليها في 12 نزيد شويه بزاف 21 فوالا 17 نشوف سي بون. الوغ 17 هنا نخليها بحال هاد الشكل هكذا. الوغ اون فوا جي تيرميني هاد ليفي هذا غادي نمشيو لهنايا نهبطو هاد ليماج هادي ومن بعد نديرو هاد لابارتي ديال لادريس. دونك غادي نمشيو نديرو فيشي امبورتي ليماج اللي هي هادي. ليماج ديالنا غنحاول نصغرها شويه في الموديل بحال هكذا ونجيبها عندي هنا. اوكي. ونحاول هنايا افيك فورما إليبس فوالا نديرو فيها لي كولور بار ديفو ونجي لهنايا ندير ليها لو ماسك ديكريتاج كونترول 7 et après ندير ليها effet spécial contour progressif وندير aperçu ونحاول ندير comme si l'image va être fusionnée dans le fond. Voilà 2 cm مزيانة et je valide. نحاول يمكن لي نزيد نكبرها شوية لا بغيت بحال هكذا et هكذا سي بون. اوكي. بالنسبه لو تكست ديالنا غادي نحاول جو في ريكوبي ما غاديش نضيعو الوقت باش نكتبو لو تكست. غادي نكوبي هذا ونجيبو لعندي هنايا. فوالا لو تكست راه واجد اصلا. داكو يمكن لي نبدلو لا بوليس نخليه غير ايطاليك بحال هكذا ونقصلو من لا طاي. بالنسبه لي بوس غنوريكم لوندغوا مين تبداو تجيبو لي بوس سيغ إلوستراتور. انا نزيد في الانترلينياج ديالهم لا بغيت غنمشي لباليت كاركتير ونزيد هنايا ندير 40 في الانترلينياج ولا 41 فوالا. الوغ بالنسبه لي بلوس غادي نمشيو لفونيتر بيبليوتيك سيمبول بوطون اي بار. هما كاين واحد المجموعه ديال لي بلوس غنشوفو لو موديل اللي يناسبنا. ناخد هذا باغ اكزومبل فوالا ونسدو هادي. دونك راه كاينين بزاف لا بغيت ناخد حتى هادي على حسب الشكل اللي بغيت. داكوغ. دونك ناخدو هذاك لو موديل نسدو هادي غنزومي شويه على هاد لوندغوا فوالا ونحاول نصغر لا فورم ديالي كوم سا. فوالا نجيبها مع
اللاين ديالي وندير الت و شيفت et CTRL D. Voilà. Donc, pour CTRL D, c'est pour répéter l'action. بالنسبة لهاد لا فورم اللي عندي هنا لتحت غادي نمشي ناخد ان ريكتونغل ونطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا نخليه افيك لو بلون ناخد لا فليش بلونش نسيليكسيوني هاد لو بوين نهبطو شوية ونسيليكسيوني لوطر بوين نهبطو تا هو شوية حتى لتحت بحال هكا ومن بعد افيك لا فليش بلونش غنسيليكسيوني هاد لو بغا اللي من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين بهاد الطريقة هكذا داكور دونك سيليكسيونيت هاد لو بغا وغادي نمشيو ناخدو لوتي مودلاج اوتي مودلاج باش ندير هاد لاكورب ديالي على حسب لو موديل ديالي فوالا يمكن لي نطلع هاد لو بوين شويه من هنا افيك لا فليش بلونش سي بون وهنايا نتوما لاحظتو ما احتاجيتش نطراسيه افيك لا بلوم غير افيك لوتي مودلاج ودار لي ديك لاكورب ديالي ومن بعد نمشيو ناخدو لو تكست ديالنا هذا بلا ما نسيزيوه غادي نجي لهنا وندير كونترول في دونك هادو ديجا انا موجدهم d'accord ce sont c'est-à-dire c'est des exemples d'adresses et de téléphone les انا غير تنحطهم comme ça pour faire le design ils ne sont pas réels d'accord نحاول هنايا نبعد من لو فون بيردو فوالا عندي هذيك لا فراز اللي كاينه عندي هنايا غادي نحاول اما نطراسيها افيك نكتب لو تكست وندير له لا ديفورماسيون ديالو او بيان نكتبها افيك لو تكست كورفيلين الوغ غناخد هاد لا فورم اللي عندي هنايا غندوبليكيها كونترول سي et CTRL B pour coller derrière. On déplacera comme ça. On inverser les couleurs ديالها. D'accord. On نحاول نخلي juste هاد لو tracé اللي غنكتب فيه لو تكست ديالي. Alors هنايا نمشيو نجيبو لو تكست من لوطر فورم هادي. Alors لو تكست ديالي هنايا copier CTRL C ونرجعو لهنايا وناخد لوتي تكست كيرفيلين هذا اوتي تكست كيرفيلين باش يمكن لي نكتب دون لو تراسي ديالي فوالا اي كونترول في نكولي لو تكست ديالي بلا ما نكتبو دونك ها هو واجد عندي ديجا فوالا دونك ندير جوست باش نبلوكي من هاد الكوتي و le texte ديالي ها هو elle est bien au centre donc une formation pour un métier d'avenir donc هنا تنحاولوا قربنا نكملوا لافيش ديالنا بقى لينا جوست هذاك لو بيتي لوغو اللي كاين اورو سي لا بغينا نقولوا école des arts donc éco art غادي نجي لهنا ناخذ لوتي تكست نرجعوا للموديل ديالنا ونكتبو ايكو ونكبرها avec shift la police je crois c'est monotype cursiva voilà نشوفو non je crois c'est خديت lucida calligraphique lucida فوالا lucida calligraphique هذه لا بوليس اللي استعملت وهنايا j'ai vectorisé le texte avec le raccourci CTRL SHIFT O d'accord ونعاودو نكتبو ار
ناخدو لوتي تكست ونكتبو ا ونكبروها حتى هي لا ميم شوز بحال الشكل هكذا. فوالا ونحاول هنايا نفيكتوريزيها وندير ديسوسيي باش كل هذه حتى هي كونترول شيفت او ونديسوسيهم باش كل وحده تعطيني فورما ديالها بوحدها. ونسيليكسيوني هادو باغ اكزومبل نصغرهم مع ا بحال هكذا وتا هادو نسيليكسيونيهم ونصغرهم. بالنسبه لي روبير ديالي هادو انا ما بقيتش بغيتهم تنكليكي عليهم غير بحال هكذا بوطون 3 نديكوشي هاد فيريو لي روبير ومن بعد نسوبريميهم كوم سا بوطون سوبريمي هكذا بوطون سوبريمي. الوغ هنايا لا لاحظتيو معايا في لو موديل اللي درت انا هنايا درت لا بوليس ديالي ودرتها غادا ودايرين عليها بحال الوريدات في قلب لو تكست. الوغ كومون جي بريباري هاد ليفي هذا. الوغ لا كولوراسيون ديالها درتها بالورانج اي لو كونتور دونك سيليكسيوني هادي هاد الاو حتى هي نحاول نكبرها شويه فوالا ونعاود نجيب هادي لهنا فوالا نجيبوها جوست كوتي كوم سا بحال هكذا ونصغرها شويه فوالا. الوغ شنو غادي نديرو هنايا لو فون ديالها قلنا يكون بهاد لورانج بحال هكذا اي لو كونتور ديالها يكون بلو روج داكوغ. ومن بعد غنمشيو نطبقو عليها هاداك ليفي ديال هادوك الوريدات. كومون فيغ غنمشيو فينيتر نخليوها سيليكسيوني بحال هكذا غنسيليكسيوني غير وحده باغ اكزومبل نمشيو فينيتر بيبليوتيك دو فورم غادي نمشيو لهادي دونك هنايا كاين عندي اونسومبل دي فيكتور غادي دونك قلنا بيبليوتيك دو فورم وهنايا نمشيو لونسومبل دي كورب اليغونت وغنكليكي على هاد لا فلور هادي لاحظتو معايا عطاها ليا في قلب لو كونتور مي لا طاي كبيره ديال لو كونتور. غنمشي لهنايا وندير 0.5 في الكونتور ديالي ولا 0.25 فوالا. دونك وبالنسبه لهادو حتى هما لا ميم شوز غنسيليكسيونيهم بحال هكذا. دابا حنا بينا الاولانيه الوغ هادو شويه لا طاي ديالهم شويه كبيره نديرهم بوحديتهم وندير هنايا 0.25 وهادو غتكون 0 الوغ 0.25 نديرو 0.15 نخليوها 0.25 حتى هي مزيانه. لا ميم شوز حتى هادو كليك على هادي شوف هادي تعطيني ان اوتر ديزاين. الوغ جو بريفير هادي وندير حتى هي 0.25 فوالا. وتتبان ليا ديك لابوليس ديالي دايرين على لي فلور بحال هادشكل هكا فوالا. ونجيبها هنايا في لو سونتر ديال لافيش ديالي بحال هكذا. دونك نقدر نسيليكسيونيهم ونكبرهم شويه افيك شيفت نجيبها في لو سونتر فوالا. وحنا تقريبا كملنا لافيش ديالنا وتنتمنى هاد لو موديل يعجبكم. والاهم في هادشي كامل هو لي زوتي باش خدمت هاد لو موديل. دونك كيف انا طبقت هاد لي فورم جرافيك على هاد الشكل هذا يمكن لكم نتوما تطبقوهم على شكل اخر سواء فلاير سواء افيش سواء بوندرول ولا رولاب على حسب لو بوزوان. دونك فوالا تنشكركم وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي. الا كان عندكم شي تعليق صيفطوه ليا في صندوق الوصف تكليكيو على لو بوتي لايك وتبارك الله عليكم والى الدرس القادم ان شاء الله.